السلام عليكم. قول لهم السلام عليكم. قول لهم السلام عليكم. اسي الحاج اسي ايوا ليليان قول لهم السلام عليكم. كتسمعوا شي صداع راجل كيصبغ في لي كوافوس ديال الناموسيه. كون كيصابحي لاباس عليكم بخير. كتعاودوا اخباركم. انا والحب اليوم حب جالس حدايا اياد كتقرا. انا والحب اليوم جالسين ملي كتسمع شي راجل كيصبغ سداد الكوافوزات حيت راني بدلت الديكور ديال البيت وداكشي زوين داكشي زوين. ولكن داكشي ما غاديش نوريه لكم اليوم. داكشي غنوري لكم فاش يسايل البيت. غنوريكم قبل وبعد فهمتوا. انا صورت لكم كلشي ان شاء الله وحاطه تنوري لكم. تعرفوا البيت ديالي كيفاش ولا واعر ولا كبير ولا مشعشع ولا رائع ولا واو قص. خصني لي شي بلاكارات. قلت نجيب البلاكارات غنصور لكم قبل وبعد. خاصني واحد البلاكار صافي. المهم كي دايرين نتوما لاباس عليكم. سلم على خالاتك سلم. ما انت كيقول لي خبي البنات وانتوا عشتوا معايا الوحم عشتوا معايا الحمال عشتوا معايا الولاده نجي تنخرجوا نوريه يعني ما دايرش فيكم الثقه. عارف انا اللي كيقول لي حياه خبي راه ماشي كلشي الناس كيبغيوك انا عارفه. ولكن انا كنامن بشي حاجه لن يصيبنا الا ما كتبه الله. يعني واخا العبد يبقى يحفر لك لا يجعل ما يوسع يدير التقبه قداش هي كبيره. انا كنامن بشي حاجه سميتها الله وكنامن بلي ما غيصيبني حتى شي مكروه الا الله الا الله بغاه ليا يوقع ليا. ماشي راه ما يقدر يقيس لي حتى شي حاجه. انا ولدي الحمد لله الا الله الا بغى الله باذن الله راه غيصيبنا. راه الله اللي في يدو العلاج والله اللي في يدو يحبس شي واحد الا بغى يدير شي حاجه. والله دابا اش كاين دابا البنات اللي كيقول لي حياه ما تجلسيش. البنات راه انا مع الطبيبه راه قالت لي الطبيبه تسندي بحال هكا. قالت لي الحق 6 شهور وخاصك تجلسي. قالت لي الحق 6 شهور خاصك تجلسي يجلس بوحدو يشد في راسو. دابا قالت لي كالي بشي حاجه باش ما يطيحش. وفاش يلحق ديك 6 شهور ديري ليه شي حاجه خليه يجلس بوحدو يتعلم يجلس بوحدو. سينو راه انا باقي عنده 5 شهور دابا راه عنده 5 شهور و10 ايام. راه ما كيتقلب ما كيدور. تعرفوا علاش؟ حيت ما كنحطوش في الارض. حيت ما كيبغيش لي ولد بلادنا الارض. قال لك هزيني ولا جلسيني ولا نعسيني وحده من الجوج. ما كيبغيش تيجلس ليا بوحده في الارض وتقلب زعما ما حرفش. اش بغيتي له؟ واكل ناعس اشنو بغيتي؟ اش بيك؟ كل عاد الشرا ديال اختي النعس بتنيني نعسك عاوتاني رجعك نعس. هي زوبي لا والله صح هذا دسروا لي على بزاف. ماشي انا كاين واحد البنت قالت لي حياه راه الا راه من اللور شفت من اللور ديال ولدك الا غتولدي عاوتاني تزيدي الثالث راه غتولدي غير وليد. والله اعلم حنينتي واش وليد ولا بنيه. الله اصلا الا زدت شي حاجه راه ما زايده والو انايا نجيني. وقالوا لي عاوتاني شي وحدين حياه عقلتي باش تقولي ما وليداش كنتي كتبكي نهار شتي التيست نهار شتي التيست. ولكن انا راه ما عرفت واش هاد الياتي غادي يجيو. راه كون انا عرفت هاد الزين اللي غادي يجي وكل بنات شحال هادي من عام. هي الحبيبه ديالي ما عرفت انا نقول لهم انا راه ما عرفت تكون ولاد شحال هادي. اش غنقول لكم والله ما عرفتش ما غادي نقول لكم. المهم انا نبدا البيت ديالي نجمعو منين الاي يقاد ليا البلاكار اللي غيخصني. قادينا لا تيت ديالي وجدناها وجدات قادها ليا هو لا تيت ديالي. الناموسيه ديالنا راه غير صبغناها كانت في الصفر وصبغناها بالبيض. نسينا لا تيت ديالي هو اللي قادها ليا. فوالا اش نقول لكم هاد الدويصر ما عرفتش نبغى نمشي نعس باش يخليني ندير اللي بغيت واللي لقاه يحشاه في فمو. وفي العشيه باش ندير لك واحد الدوس ياك خليك موسخ بحال هكا حتى العشيه وندير لك الدوس. شكون اللي كيعجبوه الدراري الصغار موسخين ماشي موسخين. كيعجبوه الدراري الصغار فاش كيكونوا داك الحويجات عندهم هنايا موسخين بداك الدفا اللي كيدبلوا هكا والرياق وداك الشيء. كيعجبني فاش يكون نقي. ولكن بعض المرات كيعجبني فاش كيكون ديك مويسخ داك الوشاخ كيعجبني داك الوشيخ ديالو. وينو حتى انا نقول لهم انا الهزوين تبارك الله وعنيتك. يلا انا نمشيو شنو غادي نديرو ونوريكم واحد الوصفه في الاخر غتجيكم ساهله. ديروها عمرني انا ندفع شبعت هاد الدفاع الحق باش ما ندفع. ها نتوما شوفوا غادي نوريكم واحد الروينه عندي هنايا. الحوايج كلهم خرجتهم حطيتهم في الارض باش نمسح. مازال ما خرجت كلشي مي كلشي غنخرجوه غنمسحو نحطو في الارض. انا خاصني اللوست خاصني يدير لي رجل ركبها ليا. شوفوا الغبره تما هادشي كله
هاي تمسح هاي تقاد. شوفوا عقلوا على مزيان كيفاش كان مرون مزيان، عقلوا عليه كيفاش غادي يولي ان شاء الله. الا ساليتو اليوم تبارك الله، ما ساليتوش اليوم، هنا راه هاد البلاصه خاصها واحد البلاكار. هاد البلاكار اللي كاين هنا خاص واحد اخر بحالو هنايا، بحالو يلصق باش ما يبقاش تبان ديك التقطيعه تما، فهمتوا؟ واصلا هاد الجهه غادي تسد شويه، فهمتوا؟ شفتوا كي كان وكيفاش غادي يولي ان شاء الله. شوفوا مربج، شوفوا دوك البلاصه كي مخربشاش. المهم الروينه. المهم اليوم هاد لا فيديو غتجيو معايا غير التنظيم والترتيب. بقاو معايا في لا فيديو كله، راه كله غير تنظيم وترتيب. انا عارفه كيعجبكم بحال هاد لا فيديوهات حيت انا براسي كيعجبوني وكيديروا لي الحماس. زعما راه ماشي غير نتوما اللي كتفرجوا فينا، راه حتى حنا كنتفرجوا في يوتيوبرز، متبعين ناس، متبعين عائلات. انا كيعجبوني هاد الفيديوهات الجوغ ديال لي فيديو الترتيب والتنظيم. وما كنتش كنقدر نديرو البنات حيت كيكونوا عندي المعلمين، عندي الدار مرونه، ما كاين ما تنظمي فيها، ما كاين ما ترتبي فيها. دابا الحمد لله راه بدات كتبان، بديت كنظم بشويه بشويه. هنايا البنات تعرفوا واش جالسه كندير؟ كاع دوك الحوايج، تعرفوا الحوايج ديالي كلهم ديال البلاكار تقريبا توسخوا، انا كنسلهم كلهم بحاجه بحاجه باش غادي من بعد ان شاء الله غادي نوريكم داكشي اللي قادينا في البيت وكيفاش ولا البيت، وان شاء الله غادي نوريكم كلشي بالضبط. كنتسنى غير نقادو دابا، غير خصني نقاد لي غير الديكور ديالو، نقاد لي واحد البلاكار نجمع فيه داكشي ونوريكم ان شاء الله الغزيل كيفاش راه. تعرفوا راه من خرابه الى يا سلام معلقه حتى انايا. اش غنقول لكم؟ قلت لكم هنا كنخرج كاع الحوايج باش من بعد نقلب فيهم نشوف اللي قاصتها الغبره راه غادي نصبنها، اللي ما قاصتهاش الغبره راه غادي غير نسوسها ونردها بلاصتها على حسب، حيت داكشي عندي كتير ولا كاع نخليهم. غنصب النص، نصبن بشويه بشويه، فهمتوا؟ يعني غنصبن داكشي اللي قدرت عليه، داكشي اللي شفتو موسخ بزاف راه غادي نصبنو، واللي ما باينش عليه الوسخ ماشي الوسخ، الغبره ما بيناش فيه الغبره غنخليه نبقى نصبن بشويه بشويه، حيت ما نقدرش نخرج كلشي. الا خرجت كلشي ما عندي فين نديرو، نخرجو يبقى شاد ديال البلاصه. اللهم نخليه هكا في البلاكار، وما انا غادي نسلهم وغادي نسوسهم ونشوف اللي نقي واللي ما نقيش، ونحيد داك المجوره كلهم نخويهم تنستف. راه انا شوفوا انا حويجي انا راه منظمه، نقول لكم انا بعدا منظمه في حياتي، راه في حوايجي منظمين دائما. ولكن راجلي يا خوتي، راجلي شكون اللي راجل داير بحالي انايا، وراجلي يا خوتي ما منظمش. هو شريت يسلتي شوفوا المجر ديالو ديال زعما راه ثانيهم ليهم قادهم لي مزيان، يسلتي شورت يرول لك المجر كله. وحق الله العظيم انا المجوره ديالي تلقيهم قادين، بقي فيهم والو. دائما انا كنسل الحاجه كنسلها بشويه ونخليها بلاصتها مجموعه، حيت عارفه راسي غيتبعوني المشاكل. اللهم نخليها نقيه قاده. ومازال ان شاء الله غادي ندير لي تخي. تعرفوا البنات راه الواحد هو اللي يكون مينيماليست. عرفتوا شنو هي مينيماليست؟ هو داكشي اللي كتحتاجيه هو اللي كتلبسي. ان شاء الله غادي ندير لي تخي كله في دوك الحوايج ديالي، نحيدهم نعطيهم لخوتي. بنات خوتي راه كاين عندي اكيد غيبغيو يلبسوا الحوايج. كاينه بنت حاجبه راه تقريبا قدي حتى هي في العمر، لا ماشي قدي في العمر، بنقول لكم قدي في لاطاي، حتى هي كتلبس قدي. نعطيها داكشي اللي ما كنبقى حاشيه تما. الحاجه كاع اللي عرفت راسي غادي نديرها ما كنلبسهاش راسي، ما لبستهاش شهر شهرين غنحيد يماها ونعطيها. نبقى انا حاشيه تما حاشيه بالحق. ونورمالمون ما كنحشيش، نكونوا واضحين. انا راه كندير لي تخي كل مره كنبغي نلبس الحوايج نشوف واحد الحاجه ما لبسها نحيدها ندير بها لي تخي. ماشي من دوك الناس اللي كيبقاو يجمعوا الحوايج على والو. انا ما كنجمعش، كندير لي تخي والله العظيم ما كنجمع. ويا خوتي الحوايج ظهري قتلني. شوفوا دوك لي بارفان كيفاش ولاو تغبروا، حتى هما شبعوا غبره مزيان. غنبان لكم انا براسي شابعه غبره. شوفوا كي انا كي دايره بالغبره. المهم دابا انا الليل هذا ساليت غير النص، باقي ما ساليتش كلشي، يعني ساليت غير شويه داكشي اللي جمعت. يعني باقي ليا مازال المجوره، باقي ليا با مال دو شوز راه باش تكمل هادشي في نهار واحد راه ما يمكنش. والبيت راه ماشي درناه، يعني البيت راه كله ماشي كمل، راه شي اسبوع ولا 2 اسابيع دابا حنا كنقادو في البيت ومازال ما ساليناش. يعني داكشي راه حنا ما بغيناش نكذبوا عليكم، غندير لكم ايطاب باغ ايطاب. هنا غتشوفوا ليا لي بارفان كلهم عامرين بالروينه ترونوا صافي توسخوا عمرو بالتراب. انا كنمسحوهم باش نردهم بلاصتهم نحيدهم عليهم الطريق، وديك الساعات نشوف ما ندير. I'm everybody's type, but nobody can deny. Yes, you know I get it, I'm getting freaky, yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky on, get that freaky on. Get it right, get that freaky on. 챙겨 보고다가 get freaky, yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky on, get that freaky on. Get it right, 상관하지 마.
ايوا المهم يا البنات يا بنانات، ما تنساوش تلايكي لي على الله الفيديو اللي عجبكم، ما تنساوش البارطاج وجمجموا لي لا فيديو، ما تخلوش اللي ما بغاتش تكتب كومونتير تخلي لي عشق لي برا حاضره ناظره، خلوا لي القريبات راكم حاضرين ناظرين نعرفكم كاينين، نعرف شحال هواريه كاينه هنا وشحال مسوسيه كاينه لا. قولي البنات اللي معايا من البلدان الاوروبيه ومن كازا ومن مراكش، غادي تسكتوا ولا لا؟ حنا غادي يسكتوا، هادو ما غيخلوني كيدخلوني نفيلمي وكيهضروا. من مراكش نعرفكم منين كاينين كاع، من اكادير، شكون اللي معايا من اكادير، شكون اللي معايا من اوروبا، شكون اللي معايا. شوفوا واحد الراجل عندي على واحد الحاله كيفاش داير باش تعرفونا اش منيطه فاش كاينين، تعرفونا واش خدامين. قسما بالله الا ما خدمنا على برا راه كنجيو للدار نخدموا فيها. المهم حنا خدامين وربي كبير بزز بالخاطر خدامين، سواء برا سواء لداخل. حنا ما نجلسوش، حنا ما كتبش علينا شي حد، حنا ما تخلقناش باش نجلسوا، حنا تخلقنا باش نخدموا انا وياه. شوفوا هو داير بحال كان تحت الارض وخرج عامر بالتراب. كاين قيقاد ليا مسكين شي ديطايلات في البيت تنوريكم داكشي كله. كيقاد لي دابا جالس كيقاد لي الضو، الله يخليه يا مسكين وحق الله، مسكين راه متمر معايا، الله يسمح لي منه. راه هو كيتعدى عليا بعض المره وانا كنتعدى عليه، كيعصبني هو كيعصبني بعض المره وانا كنعصبو. المهم معصبين بعضنا وصافي، مره يعصبني هو مره نعصبو انا، يصابر عليا وصابر عليه، ماشي غير هو اللي صابر عليا، حتى انا صابر عليه، حتى راه فيه بامال دي ديفو صابر عليه، وانا فيا بامال دي ديفو صابر عليه وصافي، شي قابل على شي وصافي. المهم نديرو عين شفت وعين ما شفت وجالسين كيشوف فيا كنقول صابره عليه ديفو وكيهز فيا عين ويحط فيا عين، كيقول اش كتقول هادي، اش هو كتقول هادي. المهم انا طلعت على ديك السلوم، حق الله الا كنت غنطيح بها تيقوني ولا ما تيقون هذيك السلوم. داكشي مره كنت غنطيح بها، ما انايا كنخاف من اللعلو. ديروا هادي في راسكم، حياه راه كتخاف من اللعلو، شي حاجه عاليه كتجيب لي ماشي كتجيب لي الدوخه، ملي كنقدر كنخاف، كنقول ناري الا طحت غنقص شي تنقيزات تهرس ليا شي رجل ولا شي يد، نخاف انا شي تمارس، كنخاف انا نتقصح، كنخاف تهرس فيا شي يد ولا شي رجل ولا شي صباع ولا شي حاجه، ناري ما قداش على داك الوجع ديالو. المهم كنمسح الفوق تا عامر بالغبره تما باش نرد ليه الباليزه وداكشي. تشوفوا الباليزه مسكينه كديرها بالغبره باش تعرفوني علاش انا بغيت نصبل الحوايج، حيت راه كلهم عمروا ليا بالغبره مع صبغوا ليا وداكشي وحكوا الحيط عمروا ليا بالغبره. تقول لي حياه علاش ما غطيتيش الحوايج؟ ما كاين كيفاش ندير نغطيهم، ما نكذبش عليكم، قلت خليهم تما يعمروا تما غبره، اللي عمرات غنصبنها، اللي باقا نقيه غنخليها مزيانه ونبقى نصبن فيهم بشويه بشويه ويبقى الحال كما هو عليه. يلا انا نزيد نقلب ندير لهم بلاستيكه وهادي ونهزهم خليهم يتوسطوا يتصبنوا، شحال ديما تصبنوش نيت باش اصلا نتخيل فيهم اللي بغيتها واللي ما بغيتهاش. المهم انا طلعت كنمسح بان لي واحد شويه تاع الصباغه نزلت على الزليج تما وكنمسحو، قالوا لي دوك تعضوا ما مقادينش. قلت لهذاك الراجل عندي دوز لهادو السالي هذوك دوز لهادو حتى هما ما مقادينش، ونمسحو ميم طون ديك الطاجيرات ديال لي بارفان، دايره انا لي بارفان هكا في الحيط باش يبانوا مزيان. هاد اللي غيسوني على هاد لي زيتاجير البنات هادو راه كنت خديتهم من ايكيا مناش خديتهم زوينين هاد بيضين هكا، كتحطي فيهم لي بارفان ولا الماكياج ولا شي حاجه بحال هكا. دايو غادي نزيد نيت وحدين اخرين للماكياج، هادو دايرهم هكا بارفان ديالو بارفان ديال الا، يعني عازله فيهم لي بارفان. ويبقى الحال كنبقى لهاد الحاله كنحك كلشي نمسح كلشي، ومن بعد غادي نوريكم ان شاء الله. باقي غادي نشري لورغانيزاسيون داكشي فاش غنورغانيزي داكشي ديال الكوزينه، نديرو الديكور ديال الكوزينه وداكشي. الكوزينه انا ملي شريتها معكم عمرني ما درت فيها لورغانيزاسيون ولا الماعن قاديتهم ولا ستفتهم. علاش؟ حيت فاش كيكونوا المعلميه وكيكون التراب وكيكون الوسخ راه ما يمكنش دير لورغانيزاسيون، ما يمكنش ديري شي حاجه تمسحي شي حاجه، حيت الا مسحتيها اكيد غتوسخ الغبره. نبقى انا نمسح فيها ونعاود، ملي انا سخط عليا الله نبقى نمسح ونعيف كتافي. المهم قلت صبري يا حياه وبقي يا حياه في داك التراب، الحاجه اللي بغيتيها هزيها، بقي يا حياه هكا وصبري بدل ما تطيح صحتك عليها. غتقولي يا حياه جيبي شي فام دوميناج، جبت البنات الفام دوميناج ما دارت لي حتى شي حاجه، ما نكذبش عليكم. انا ما نكذبش عليكم، انا شي واحد كيدير لي وانا تابعاك، انا شي واحد ما كاين حتى شي واحد يدير لي بحال شقايه، ما نكذبش عليكم. وعلى ما اظن حتى نتوما نفس الشيء، انا ما قدريش تلقي شي واحد يدير بحالك، يدير نفس الامتاع، يدير بحال دارو، يدير بحالك. يعني اللي غيمسح لك ماشي غيمسح لك بحال راسك، غيدير لك غير شي حاجه تقشق شق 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 ويدوز، ولا غيمسح من الفوق. انا فاش كنمسح كندير على نيتي داكشي كنتعطل في الميناج ديالي. دابا هاد قسما بالله العظيم الا هاد الدريسينغ الا دوزت فيه ملي فقت الصباح حتى العشيه وانا فيه ولا حد انا باقي ما ساليتوش، الحوايج كلهم مازال ما ساليتهمش، باقي ما دخلتش كلشي الحوايج، دخلت غير النص وباقي لي النص، حيت كنخدم بنيتي فاش كنحك البلاصه ما نتحول منها تنقيها، ما نحولش بلاصه ونمشي لبلاصه اخرى، خصني نقي مزيان ديك البلاصه. هنايا
انا غنقول لكم هكا دار لي الله، ما عندي ما ندير. انا شغلي ثقيل بزاف، ماشي حتى بشويه، بزاف، حيت كنبغي نتقل الحاجه. دابا شوفوا غير هاد لي بارفان، ياك شفتوني هاني غالونطيت ليكم باش تشوفوا شحال ديال الوقت باش نحط لي بارفان. شوفوا شحال ديال الوقت وانا باش نستف لي بارفان. لو كانت شي وحده زعما خفيفه راه غدير لهم شق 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 وتحطهم. شوفوا انا كيفاش كندير لهم، كنحطهم كنشوفهم واش جا ستيل مقاد، واش الديكور مقاد، نعاود نرجع ليهم نحطها، واش الحطه محطوطه مزيان ولا محطوطاش مزيان. حمقى صافي. وانا ثقيله في شغلي، ثقل مني ما كاين. وسيري انت ديري اللي عجبك ديري، وانا ثقيله الموت لك احلى. انا الموت وحق ربي الموت. شفتي يعني نستف فيها ونقادها ونعاود نقادها بحال هكا. كندير في كل شيء، حتى الا غنطيو الحوايج راه بحال هكا كندير. داكشي كنتعطل في الشقه ديالي، داكشي كتشوفوني ديما نضرب مني روحي، حيت ما كنقدرش نسالي كل شيء في دقه واحده، ما خفيفاش، ثقيله في شغلي. وايماجيني انت معايا شحال تاع الوقت رانا باش نمسح دوك القراعي من الغبره، دوزت فيهم نص ساعه باش نمسحهم القراعي بوحدهم. واخا زربت لكم الكاميرا ولكن انا تعطلت فيهم وانا معطله فيهم. عاوتاني نزرب لكم وانا ديك الباليزه جلست فيها 3 سنين وانا نمسح فيها بداك الشيفون. غنبقى نمسح فيه نمسح فيها ونقول ما ونمسح فيها ونعاود نمسح فيها. والله يعفو عليا وصافي من هذه الحاله. والله ما كرهتش نكون غابيد. كاينين شي ناس البنات، كاين شي ناس كيديروا شغل الدار كيديروه في ساعتين كل شيء. انا شغل الدار اللي غنديرو خاصني 3 ايام وانا ندير فيه. والله ما عرفتش شكون اللي بحالي، شكون اللي دايره بحالي كيكا، شكون اللي شغلها ثقيل. انا راه شغلي ثقيل بزاف ما نقدرش نزربي. واخا نبغي نزربي، الا زربيت ما كنديرش لحد ما تقونه، ما كنقيهاش مزيان الا زربيت. اما الا درت الحاجه بشويه عليا كنقادها وكنتقنها وكنقيها على زعما كنكون ساتيسفيد، كنكون مرتاحه في الدماغ ديالي. اما الا درتها بالزربه ما كيكونش الدماغ ديالي مرتاح وصافي. هكا هادشي دار لي الله، ما عندي ما ندير، الصبر وصافي. I'm getting freaky, yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on, get that freaky, freaky. I'm getting freaky, get it right, get it right. Get that freaky, freaky on, 챙겨 보고 다 같이. I'm getting freaky, yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on, get that freaky, freaky. I'm getting freaky, get it right, get it right. 상관하지 마. مازال باقا في رويني، مازال ما ساليتش. هنايا البنات اللي غيسولوني على داك البلاكار، قول لي حياه علاش دري لي جمل داك البلاكار هذا. البنات هذا راه غير طاجيرات ديباناهم لي راجلي على هذا الشكل هكا باش نحطهم باش ما تبقاش ديك البلاصه خاويه. ونطوندون حتى نكوموندي مع داك الموبل اللي وريتكم في الاول، حتى هو الاول ديال لا فيديو وريت لكم انا الموبل، قلت لكم راه حتى هما غنكوموندي هذا والاخر باش يجيو موبل ويجي مسدود بحال الاخرين. حيت الدريسينغ هادو راه هذيك الطاجيرات اللي كانوا شاطوا ليا من فاش حولت الدريسينغ جا كبير، جا في هاد البلاصه، هاد البلاصه جا فيها كبير عليها جا لا هاد البلاصه جات كبيره على الدريسينغ، جات شايطه بزاف. وانا ناخذ شي طاجيرات ودرتهم في ديك البلاصه على داك الشكل، حيدتهم من البلاكار درتهم تما وحطيت فيهم بحال هكا ديال هادشي ديال الحوايج. غنوريكم انا واحد ستيل هكا البنات كنديرها لي دغا ديالي باش ما نجلي باش ما يتلفوش ليا. شتو هذا كان سوسو لقيت فيه الغبره، اللي كان سوسو لقيتو عامر بالغبره. اش نقول لكم، هاي نصبنوا دابا هذا. قلت لكم كناخذ ديك لي دغا ديالي ديال الناموسيه، كنجمع لدغا
وكنجمع معاه المخيدات ديالو لداخل ديالو باش ما يتجلاوش، فهمتوا؟ حيت كل مره كنلقاوهم مجليين باش ما يبقاوش يتجلاو ليا. وقول لي حتى نتوما البنات واش واحد القضيه واحله ليكم، حتى انايا عندي مشكله دائما كنلقى شي حاجه مشات ليا من الدار، بحال دابا المخده ديال الناموسيه نلقى وحده الثانيه ما نلقاهاش، الطقاشه نلقى وحده الثانيه ما نلقاهاش، وعمرني لقاها زعما واش نقلب عليها نلقاها، راه ما نلقاها ابدا، كتصافي هذيك مشات ما تلقيهاش مازال. بحال دابا واحد الكوفر اللي ما لقيتش ليه المخده ديالو، عييت ما نقلب، عييت ما خليت عليه قد، سولت تما سولت ما خليت فين عليه. وانا كان دائما نلقى مخد ديالي مجليين، ديما تلقاي مخده ومخده لا، ديما تلقاي تقشره وتقشره الله. اللي بحالي تحضر معايا في الكومونتر تضرب واحد جيم وتقول لي يا حياه راه سمعت هاد اللقطه ياكو شفتوها كنوريها لكم هكا باش ما يبقاوش يتجلاو ليا. باش الا بغيت نفرش الناموسيه نلقاه ديجا واش المخدات ديجا الداخل ديالو ما يكونوش متالفين ما يكونوش مجليين. وغنبقى عاوتاني على الطريقه، واخا والله العظيم الا اختكم راه تسخسخات وحقلات تسخسخت النهار كله وانا واقفه على رجلي، ولكن واخا هكاك تحاول لك تسخسخت، ولكن راه ما سمحت، راه درت لهم واحد الشهيوه للغديوه، واخا مسخسخه وما قاداش درت لهم الشهيوه يا لالا، شهويت ليهم عجبهم الحال بزاف بزاف بزاف. الا كنتو بغيتوا الطريقه ديالي البنات في هذه الاكله ما تنساوش تقولوها ليا، حيت انا الطريقه ديالي كتجيني واعره، كتجيني زوينه بنين بزاف بزاف. ما كنتش لكم زي الناس، عييت النهار كله وانا مدقدقه الحقيقه، دقدقت واحد الدقدقه من داكشي. ويا نوض اللي عندها شي تخمل رمضان تخملوا، انا بديت التخمل ديال رمضان باش رمضان الحمد لله يكون عندي الدار نقيه ومجموعه، نحاول نساليها قبل رمضان باش نكون مرتاحه في رمضان وما عندي حتى شي روينه، حيت رمضان ما كنقدرش ندير لا ميناج لا جوج، يلاه كنجمع داك الشيكوك ونغسل الميعنات كنسخسخ ما نكذبش عليكم. ايوا اللي عندها شي روينه دابا تحط هذا الفيديو قدامها، تحط هذا الفيديو قدامها وتجلس تشقى وتجمع ترون. اللي عندها شي مجر، اللي عندها شي بلاكار ديال الكوزينه خاسر تنوضي تسليها، لا نقيه. انا معاكم هاد السيمانه ان شاء الله، هاد السيمانه معاكم كلها حماس وكلها ميناج. هاد السيمانه ما كاين لك على الميناج ديال السطانه، ما كاين لك على الميناج ديال الكوزينه، حتى غندخل ليها واحد البيت ديال الماء خصني ندير ليه الميناج، البيت ديال اياد الكوزينه خصني نسل كلشي، داك البلاكارات اللي عندي في الكوزينه خصني نتخيي، دوك الماع اللي عندي الحوايج المانط كاع داكشي اللي عندي خصني نتخيي نحيدو باش داك القش والبقش اللي كيرون الدار ما يبقاش عندك القش والبش القش والبقش والدبش وكلشي بقى مرون الدار. بحال حتى الماعن عندي في الكوزينه كاين داك اللي عنده كاس مفرد بوحدو ما عندوش خوتو، شي مسيكه في الفم وشي موسيقى تلقاها ليا في الدار، لا تلقاي القران، كل واحد شنو كيعجبو، شي تصنت اللي غادي يشقى ولا اللي يخملوا ليا الدار. نوضوا ليا الحماس ديال رمضان، يلا تحمسوا وخملوا لي الدار باش رمضان تكونوا مرتاحين. ورمضان عطوها لي غير الشهيوات، ما كاين غير شهيوات. ونوضوا ديال اللي عندها شي شباكيه ديرها، انا راه كنسالي هذا الشيء دغيا حيت عندي لي كوموند ديال شباكيه ديال الناس خصني نقادو انا وحاجيبه غنتلموا عليهم ونقادو لي كوموند ديال الناس. غناخذ واحد 5 6 ديال لي كوموند، كل مره ناخذ 5 ديال 6 ديال لي كوموند ونوجدهم للناس باش ما يجيش داكشي ثقيل علينا. راه ان شاء الله حيت قررت انا وحاجيبه هذا العام ان شاء الله غنقادو الشباكيه. كنت داك العام واقيلا واش داك العام واش داك العام ما عقلت باقي، المهم كنت شي ايامات كناخذهم عند واحد السيده كان كوموندي مع عند واحد السيده. دابا حاجيبه كاينه في الدار وكتقلب حتى هي على شي خدمه تخدم اللي دارنا نخدموا انا وياها، ندير الشباكيات دير سلو نعاونها فيها، انايا غنعاونها انا غنقي ليها نطحن ليها، هي تقاد القوام وتقطع وتعجن دير داكشي كله. وانتم معنا غتشوفوا ان شاء الله معنا لي كوموند ديالنا اللي غادي نديروا للناس، غتعيشوا معنا الاجواء ديال رمضان وحاجيبه عاوتاني غنديروا الفطور مجموعين، نبقاو نتشاركوا في الفطور حيت الفطور ديال واحد يطيب كل واحد يطيب في دارو ما جات، خصنا نتشاركوا في الفطور باش يسهل علينا القضيه ونفطروا مجموعين. هادشي اللي قلت والله اعلم، الله الا بغى شي حاجه اخرى الله اعلم.
المهم غتشوفوني في هذاك الشجن مسكنت فيه بت فيه، تعرفوا كي لقيت هذاك الشجن مركرك وباقي ما ساليتيه المسيح باش نكونوا واضحين. دابا انا حكيت ليه غير داكشي ديك السيمه اللي طاحت عليه، ديك الصباغه اللي طاحت عليه، وتما وسط داك لي غاي ديالو نايله دخلت ليه السيمه فاش درنا الزليج. ما نعاودش ليكم كيفاش ولا، تعرفوا راه كندير ليه الماء كندير الموس باش نحيد منه داك الوسخ، ما حملته كيكاك. المهم نقيته ورجعته كيشعر، رجعته جديد صافي حيدت منه. بقى لي دابا غير فاش نسيق ندير ليه شي مسحه على تركب بالشيفون ميكروفيبر ولا شي حاجه نقادها ليه صافي. دابا حيدت منه ديك الرمله وداك الشيء كله، داك المهم داك الوسخ اللي كان. شوفي شحال ديال الوسخ سليت منهم، راه حدا رجليا ومازال ما كيبانش لكم مزيان، راه عمرت ما كان عامر بالسيمه، راه كان مطلي بالسيمه، مطلي صافي. وباقي عندي مازال الصباغ كيصبغ ليا البيت ديال ما باش ان شاء الله ندير ماشي كندير الصباغ غير ربي تسمح لي في الزبيد ديال ما كندير ليها داك شنو سميتو اللي ما كيدخلش البرد، كندير لها ديك شنو كيقولها لاموس، كندير لها لاموس في البيت ديالها باش ما يدخل ليها لا بيت لا صهد لا بروده، فهمتوا. وباقي عندي داك السيد اللي كيديرهم ليا، حيت راجلي ما مساليش باش يقادو، راجلي والله يساي لكم مع لي كوموند وداك الشيء. قلت لي انت ما غاديش تسالي هادشي تقادو، باين القضيه انا نبقاو ساكن تجيني طال رمضان وتبقى انا واحله في هادشي. قلت لها اخويا غنشد داك الشيء اللي قاد ليا داك الشيء، نتايا سير تكلف ليا لي كوموند، تكلف ليا داك الشيء ديال الناس، وخليني الله يرحم لك شي واحد يشد ليا. هنا راه كنرجع من اكادير، هو فاش قاد لي هادشي راه رجع في العشيه هادي، فاش رجع هو جا كيعاوني، سينو الصباح كله انا دوزته بوحدي ورجع في العشيه فاش جا كيعاوني في هادشي، جا يدير ليا شي بلينتا تبقاو هنايا في البيت ديالنا، وهادشي قاد ليا. المهم قاد ليا داكشي تاع الديطاي وداكشي اللي بقى. المهم راه الركيك صافي، الركيك المهم انا تعلقت مزيان. انا ما نعاودش لكم، انا راه لقيت شي ديال السيمه وجا كنحس براسي توسخت، بورطون دوشت واقيلا غير البارح ولا البارح واقيلا فاش دوشت، البارح واقيلا فاش دوشت على ما اظن دوشنا ومشينا لواحد تعرضنا عند شي ناس ودوشت. اليوم اصبحت كنحس براسي فاش خدمت شقيت كنحس براسي بحال وليت بحال الزباله صافي والله العظيم. ما تشوفوني مليوحه في الروين وتقولوا هاد حياتي ما دارتش الغدا، راه رديت الغدا في الترموميكس كيطيب بوحدو، رديتو من الطون هذا كيطيب، اللحم بالبرقوق رديتو كيطيب، ردت عليه هادي كتبخر فوق منه، وردت عليه البرقوق والمشماش كيتبخروا، وهذه درتها في الفران قطعتها هكا حلوه، درتها حلوه بنينه هذه ماشي بحال ديك ديال ماشي البيضه ديالنا هذه، وهذه اللون ديالها ليموني كتطلع بنينه واعره في الفران. سلا لي بان سلا لوتر دو ماروك اللي با بون سلا لا بلونش لانتيري هذيك البيضه والله ما فيها مذاق، هذه بنينه هذه واعر. غنطوي المريقه ديالي ودرت داكشي غنتغدى عاوتاني ونوض نكمل عاوتاني داك المسيح داك الروينه ديالي راه واحله غارقه في الروينه. شوف الحوايج فين حاطاهم باش نسنيهم راهم شفتوا وين ان توكا سا لير بون وي مونجي انا مسكين توا غارق في الروينه، توا مسكين عامر. شوف شفتو غارق مسكين غارق في الملم. دابا صراحه هاد الفل زوينه، يلا كلها حبيبي كل حسن من الفريت ديال الزنقه. وي سون ترو بان هذه ماشي بحال ديك لي فريت الاخرى البيضه ديالنا، لا علاقه دي خديتها من كارفور كيكون اللون ديالها ليموني هكا، كندير مع شويه تاع زيت العود جو مي لي زارب دو بروفونس افيك اي ان بو دو سيل اي سي بون، كندخلها للفرن كنحطها فيه الطيب كتطلع رائعه.
باش نكونوا متفقين في هذه اللقطه. راه الله كيقول لكم راه بنين واعره الماكله، واياد كيقول لكم بالعين الاول، ولكن اياد مصباح وبقى ملي يقول لي ماما تحت الغدا ذوقته في الغدا، يقول لي يا ماما هذا الشيء بنين، انت غتحطي هنا انت غتحطي هنا. في الاخر ولد الذين ديما كنسولو هو بدا ديك تعرفوا ديك الدزاره ديال 12 عام وداك الشيء 13 عام، كتقولي الحاجه واش بنينه بالعاني كيشد معاك الضد يقول لك لا بنيناش، هو راه ياكل ويقول لك ما بنيناش. وفهمت ملي مرقصنا كنتغداو ومن بعد راه غتغدينا ونط عاوتاني كملت داكشي. تعرفوا حرقني الجوع صافي. ما كنرضع اليان كيفيق ليا من العز وكنعطيه وكنرضع وكنتحرك، المعده ديالي طابت. يلا غو بيزو، تهلاو في راسكم حتى لغدا ان شاء الله. ميرسي مون امور. تهلاو في راسكم حتى لغدا ان شاء الله. ما تنساوش تجمجموا لي على فيديو. كنبغيكم بزاف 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 بزاف.